ما هو يكمن في داخل ده علم اسرار تشكل مجرات كونيه فيها نقطه التراب اللي ما طورناش ولا ما شفناهاش. اصل انا عايزينها سهله، حاجه تحرق وتيجي. طب احرق واجري بس افهم هتودي الحريق ده فين؟ مبنى كده شيء. عالجه هيتجدد معاك وهيبقى اعلى من كده والخير يعم على الكل. وهتبقى اغنى من كده بكتير لان الجنيه هيبقى ب 10 هنا 3 ولبيت وباظ قال لك مثلثه خربان. جنيه بفكره واحده تطبقها تبقى راجل مخترع عالم باحث تحضر علوم ذره في المجره الكونيه. ده انت شوف اللي هتجيب هات جرار كده ويقول لك اهو غيره. فالراجل اللي جه من اقصى المدينه يقول لك يعني الراجل ده قال لك شوف مش هقول اكتر من كده. اصل العمليه مش محتاجه لوك كتير. احنا هنقعد على المصطبه بتوع مصادر لا بتوع كراسي القاسه ولا ابو فاسه ولا ابو ريحه. احنا ناس جلياطه بنخلصها كده على السريع علشان نشوف المائده اللي دطرنا عليها فين زينا من العدس وما عدناش بنشوفه. والله شربة عدس في رهبه والله ولا لمستها ولا دقتها. مع العلم ان الراجل رياضي قديم واشتغلت يعني في خير فنادق اعرف يعني اللي ما حدش عارف. صاحب تقاليد جديده في كل حاجه احط ايدي فيها لان هو القانون كده زي ما تميزتك تبقى باقي. ايه يعني قلدت الاخرين؟ تميزت بايه؟ بالنفس النفخه اللي هي تركيبه البهارات القائمه على العلم. اما تسال ربك يقول لك حط كذا على كذا يديك حنطه جميله كده قاعد سوا بصلاه واعرف ازاي تطلع الريحه اللي كان سيدك بيتهز منها عشان انا ما اتضايقش. بس افهم انا بقول لك ايه. مش لازم تسمع صوته ومش لازم اظهر لك اصل خلصت بعد سنين. الكلام ده مع كلام فاضي وخلص. بعد سيدك على طول كلام. مع العلم ان انا شايف بميكروسكوب الاهرامات انا شايف رب الديانات جاي من هناك. فانا قلت اتحسس نمله الزحف جاي. ده سليمان ده عصفوره في الحدوته كل انبياء ده من راس المثلث تايه بالنسبه لنا. ده الناس ده واحد لوحده ناخده جنب كده على ما حصلوا الرب بتاعه. في ايه يا عم الجرار؟ قال لك شوف انا ده ابو اسماعيل اللي مسك كل. فانت اثبات وركز. العمليه هو حرف واحد ورقم علشان ربنا يثبتك عند السؤال. الف قائم على الزوجين. الف قائم على الزوجين يبقى اداه زوجين المخلوقين والالف الخالق يبقوا ثلاثه. ركز على المثلث وهتلاقي سؤالك سهل وسريع. وانت منين ودي على فين وبكام التلت ليك؟ التلت الا الله الا رب العرش العظيم في الارض التلت ليك. بس التلت اللي لا تبدا بقى. ايا يكن نوع ضرورتك يعني هو ده الموضوع. اصل انت قد ما رحت حديثك عنه ديمومتك عندي بالقانون. هديك كلمه كده تعرف منين يودي على فين وبكام. وتزرع مثلث كده يقعد لابنائك ما القلوب تصفى وتنضف بقى علشان كفايه عفش. علشان انا كنت عفش واحد في الدين ومهيئ تماما. بقول لك انا احرص على الحلبوكه من بك كله في سكنات. يبقى احنا عرفنا ايه الحكايه في الدعاء. لما دخل بني حمير وجالهم راجل من المدينه يقول لهم يا ناس الجدع ده اهو بيقول انا الوحيد اللي حافظ وضوء سيدنا عليه الصلاه والسلام الحسن وسيدنا الحسين. واعرف ليه كرم الله وجه سيدنا علي علشان ما شافش الصراط اللي فيه معركه ده ما اتحملش فيه بقى ينام كده يقول يا رب يا رب يا رب لو ما كنتش امرتني والله انا مش عايز حاجه من الدنيا انا رضاك عني. أمي كرم وجه على طول فهم. سيد الخلق هو النواة ورث لأنه الكامل عارف كل حاجة كي سلطان. ده هيقف على الذرة يحبس نورها إلى أن يطلع تلاقيها طالعة من الكعبة لعنان السماء بلا منازع. يطلع كده على مسجدك تلاقيه يشوف القبة الخضراء دي تحتها بالمصطلحات الحديثة شيخ قبة عجيبة تحتها ملك الملوك زواج. وبين روضته شوف والآن ستنا الزهراء شوف خضرة وفركة كعب والله في نفس البيت. الدار في نفس الحوش. الدار يعني أوضة والحوش يلم عوض وكان الناس بسيطة على البساطة وهاتوا البطاطا. دلوقتي بناكل كل حاجة حتى اللحمة سلطناها عشان ناكل بساطة. طب يا عم بالراحة في بطاطا تجيب نشويات وحلويات ولوبيات في كده حاجة كده تناسب من غير ما تتعب نفسك وتدي الشر. حتى ما تستخدمش الحمام يطلع عرق كده تبقى مرتاح.
فانا الوحيد اللي قلت الفسلوك. انا بقى اعلم دعاء سيدي عليه الصلاه والسلام، اعلم وضوء سيدنا الحسن عليه الصلاه والسلام وسيدنا الحسين عندما دخل يعلموا البقف اللي واقف على المضى. كنت انا البقف، انا مستر بقف ميد ان ايجيبشن ليميتد، وقال لك شوف لو بدله اتعطرت انا رحت اسوي الماء اللي العامل المسيلس دي، كل ما القمار ده يعدي يقوم حفر ضارب فيها صدر ضرب يقوم مخبوط، ويسميها اصلا انا بلعب كوره. اصلا مش بلعب. فهنا لازم نفهم ايه الحكايه من الساس للراس. تجد فلات وتيلان مجوف كده، يطلع يشيلك حاجه كده تعمل يويو عشان تعرف ان هو فوق، عشان في فرق بين كده وكده. قلت له انا الفسلوك اللي اعرف وضوء اسيادي دول سيدي الحسن والحسين عندما دخل على البقف وانا البقف، وقالوا لي شوف عمو احنا هنتوضى ازاي. شوف انا عمو من زمان قوي قد ايه بقى حوادث كونيه بقانون حادث كوني كفايه. ايه يا عم؟ قلت له والله فيه وضوء لاختراق الدائره المغلقه خروج منها اللي هي الجماع، ده له وضوء وحدث وفيه. والتاني قال له بقى شوف وضوء كمان، اصل كل حاجه اتوضى وضوء وهو فاهم الزوجين في المرء اللي هنشوفه دلوقتي عشان تعرف اللمات عندك في البيت اصل احنا الاثنين هنتوضى وكل واحد له وضوء وانت تشوف. قال لا انت مختلف عن دي. ده انت بترفع لي الحدث وانت بتديني الشهاده اشهد ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله واحفظ الحسن والحسين عليهما الصلاه والسلام تكريما لسان الخلق خد الامم كفه معاه بكل جلال وراها مديره وكفى الله المؤمنين شر طبعا دي داوود عشان يعرف ان خلصت عشان قال الجنات تم دوروا على التاني كده تم. تجيبوا الواحد بقى اللي هو اللي عامل لكم الحلاح دي اللي هي الحلاح. اصله كان صديق طباخ في الاردن وده كان تبع القصور الملكيه، كان اسمه من عيله الحلاح. اصل انا دخلت حتت كده يعني ايه ناسها اصحاب علم وقدسيه. بتاع معنى قانون هلال المثلث والا ما كانتش مسكت رؤساء الهاشميه والهاشمي ده عرق دساس بيمد يشوف يجيب 7 راس، لان في الاساس اللي التكه جاي من مصر اسماعيل من الزمزم. انا ابدا من جديد، انا زعلان رافض صله الحلقه. يبقى انت عارف سيدك اسماعيل منين اصله؟ انت عارف يا امه مين؟ عشان تعرف ان القبطيه والمسلمه والمسيحيه اخوه في الدين وفي رب العرش العظيم، ولازم نظهر لبعض علشان ايه؟ في مشاكل حصلت للامه بسبب اشياء تافهه كده ملهاش لازمه بنعديها. حاجه بسيطه جدا نخليه يدي ودن 7 مرات واحنا قليل من الماء. انا اعلم قليل من الماء، لكن احنا عايزين برضه الناس ترتاح شويه، اصل في كارب اليومين دول. ستيب باي ستيب سبيك انجلش. يعني انا بقف وشخماط واقف كده على اول الازواج علشان اعرف تكامل المثلث واقف احفادي تعمل كده فيه يا لاوي ايه الاسد توك ده اللي ماشي توك ده كلمني فاهمني فاهم. اصل انا اشوف كل حاجه حزقتني قوي. اصل الناس دي يا استاذ عازف بتفهم بتعمل ايه، بس المشكله اللي سمع المتلقي الثاني، واذا تلقى المتلقيان هنا وصل المفهوم. اذا كان هنا وقال لك كلمني وذاك فيها حاجه كده يوضحها. يعني في ناس بهايم زي الله رمضان كده ما بتفهمش الا بالحق. وفاهمني يا سيدي انا ترباس عندي. شوف الحنبلي ما بعديش شوف كلب عدى كده خيال يقول لك هتوضى ليه؟ اصله شوف اجتهاد وصلوا فين سبحانه في ملكه، مش عايز خياله حتى يعوقه شيء يزعل ربنا منه. حاجه كده مسك الزبير يعني حاجه التطهر. كل واحد ماسك مثلث جمر ماسكها كده يمسكها مع 30 سنه، وبعد كده مسكوها قليل من الماء و7 المثل 7 مرات لف حوالين مكه والمدينه المثلث ويدور على فيها الناس. طيب دي لبسها حيل حط لها بيت يقول الضلاله والله تلاقي افندم ايوه حبيب انا وانا اصل كلهم راقصين قرشين علشان سيجارتين بس. لما يفهموا الحكايه هيعرفوا الموضوع اكبر من سيجارتين لو وقع الرياح وتراب. ما اصل انا زعلان العيب وبعيد وده يعني
يعني تقدر تقول حاجات كنت بلمها من خطبة العيد بتاع سيدنا محمد عندما يجمعنا كده زي البقر في ملعب الكورة، ويطلع المثلث وينزلوا تاني، وانا اجي دلوقتي اطلع ابص الاقي عاملين له عربيه كبيره قوي. انت ايه ده مان ودعت رزقه عاملها له كده كده. ايوه يا عم اوعى تقول له انت بتطلع فوق ليه؟ انت مفتح حمار، ديناصور شايل البتاع دي يعمل له في طوابق. ده هو ده مشاكل. ده في ميكروفون. شوف يعني انا مش سامعكم بس، ده انت بتخرم وداني داخل المساجد بسماعات يا اخي. اذا عايز اسرح مع الله في الماده السوداء يا اخي في الخلايا الكوني كده اللي بتقول عليه. ضيعت دبان دماغي ده انا اصلا شغال لي ديسكو وبكتبها كتوب. ما هو قام جاي لك جنب الجامع، ما هو سبحان الله ان هو قدان على قدام بكتبها. يعني ما هو سامع برضه ان في خطاب وامامه ما اصل العمامه لو كانت لمامه لمت الكل حواليها كده وحطتهم في هجرها وحنت عليهم ما كانوش طفشوا من المساجد يا عم الحاج. ما تتخلاش عليهم عشان انت عالم. فانزل لهم شويه علشان ايه؟ زي ما انا بحلب في البقره واحده واحده. ده حرف هلوسة يا حاج، فانا عذرك يا مولانا، فعايزين نكون من الصابرين. جمال يعني جمال بتطلع بتزوم ليها الجبال تقوم تطلع بتوقات كده. ايه ده بقى انا الشخماط اللي هشوف اول الازواج وانا راسي المثلث واطول واحد في موسوعه جينيس وبقول عارف انت وهو حد اطول مني؟ طب يا عم انت قست طولك ده عرفت بعده قد ايه علشان تعرف المفروض يكون وزنك قد ايه وعرض كتفك قد ايه؟ ده انت الصحه، ده انت معركه يا عم الحاج، ده انت اعظم آية. ده كفايه انك انت كسرت المال، ده انت استاذ. هتختارك بقى الواحد، انت اديني الواحد علشان انا مزنوق في الواحد. جبت الواحد ده انت بقيت هنا انا شايفك مظبوط تمام قوي قوي بالميجر المثلث الكوني العظيم بتاع الفراعنه اللي هو راقب الديانات. من اول الراجل اللي ماشي في راس المثلث كتر على جنب سيدنا اصل زحف الديانات جاي بعيد قوي في سنه 1433 11 يوم هجري قبل اللي احنا هتقابلنا بعده على طول الميلاديه. اصلها اكبر شويه جرارات بقى، وهو ربنا يديك الصحه على ما يطلع منكم جرارات، بس انت ركز على المثلث. ما لقيتش اي حاجه وتقول ربي الله اديني فلان اللي تلاقيه عدى عليك. انت زعلان منين؟ انا مش زنون. انت مين؟ انت زي الكيف. يبقى زي الكيف. يجي انت بتامن بمين؟ انا عديت على الزبر وعلى زنون وسيدنا زي الكيف اللي كان التكوين، وعرفنا الفيله والفيفي والابابيل وسجين وكيفيه السجل والسجن واختراقه. وهناك فرق بين ذلك. انا الشخماط اللي عليه المسرحيه دي وبتاخد ابعادي وابنائي في دور احفادي اصلهم متربيين عند سيدك اللي ما تعرفش هو كان بيعمل ايه وهو في الغار واللي بيحصل له واللي شايفه حاجه نور وانت قاعد تعفر وجايز لحد ما لواها الرياح عملت تفريحه وقلبت الدنيا على الناس كده تحت الارض. عملت لهم لواها الرياح كده عفرت عليهم. ده التفكير لو جيت المفروض تمشي اخلع عليك تمشي تحسس حتى لو تمسكه ماسك اليمين يعني حتى ملصق. لا ايه اللي هيدلعك في الضلمه؟ ما هو اصل شوف في لمحه برضه انت هتبقى شايفها تهدي ما انت فاهم وبتجري وعامل حسابك على كده. اصلك مثلث مظبوط. لا اعيد حكايه السده نزلت على طول وانا بقانون سده كفايه. الله كده بعيد. فانا شخماط اتاخد ابعادي وارقامي ونمري وشاسيه وانا ما اعرفش ان انا ديسكه مضغوطه بمقدار التاريخ ويتريحني يبص في ايدي كده يشوف نهر وعمر 81 و18 اذا كان الاثنين 81 ده انت تمام. اذا كان الاثنين 18 ده انت في حياتك في مشاكل. خط العمر عندك في حاجه جاي مستني تكفي 7 18 و18 تكون الازواج انت لسه محمول دلوقتي ابن سبع لكن 18 81 ناقصك الزوجين تبقى 101. يبقى هنا في قرايه كف دقايق وتعرف بكام. اصل عندنا عملت حاجه بس بقول لك ضمن كاراتيه بروس ويعمل التنين وبتاع ويقلد لك. شوف يعني احنا بنتعلم البهايم
من القطط ومن اعلى حاجه شفت التنين. التنين ناس بتقدس العلم علشان كده ارتقت بيه كان لهم عماد اي عمود يرفع اقتصاد من أمة لأمم من كم أن تبت جن الهند من الذرة للمجرم كان برسل الساد السيرة الطيبة اشتغل. فين السبب؟